شو عاملين لي مجموعة أحبة ومجموعة بطيخ أصفر؟ ولكم نحن الإسلاميون المجرمون كلنا، انتوا اللي عم تطوطوا tweet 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 tweet. الله لا يوفقكم، والله لا يوفقني معكم. بئس الرجل أنا الذي قبلت أن أكون منكم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولكم كل فساد الدنيا صار فيكم، كل فساد الدنيا. عند عند الغنايم بتقولوا نحن أكبر الناس، نحن الأغلبية. عندما تأتي المصائب بتقولوا ما بنقدر، نحن ما بنقدر. حافظتوا على التنظيم، ما حافظتوا على الدين. يلعن أبو التنظيم، الله يلعن أبو التنظيم، الله يلعن أبو التنظيم، ويعيش الدين اللي بتتمسحوا فيه. يخرب بيتكم بيت، يخرب بيتكم بيت. ولكم استقيلوا، اطلعوا، اطلعوا من المؤسسات، ما بتسترجوا. معبى فساد لأنكم، يا أنا بعرف عنكم فساد لا حول ولا قوة إلا بالله. 5% من اللي بيعرفون المخابرات عنكم. اللي بيعرف عنكم فساد ما بيحكمكم يا محكومين. هذا الحكي مش للكبار، لأنكم كلكم تمسحتوا. هذا بدي أحكيه لكل الشباب، يا شباب لا تصدقوا الإسلاميين، كذبوا. أول واحد كذبوا أنا، وكذبوا كل عكارية الإخوان المسلمين قيادات، ولا لنا علاقة بالدين، ولا لنا علاقة بخدمة الدين. مصلحجية.